بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحانك فقنا عذاب
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا
الله أكبر. سبحانك فقنا عذاب النار سبحانك فقنا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا ما شاء الله. سبحان الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته
وتوفنا
وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فصل